اللهم إني لك صمت وعلى رزقك أفطرت ولصيام غد نويت، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. تفضلوا تفضلوا أولادي. شنو هاي محمودي؟ الأكل كلش مالح. ما بيشي حبيبي، اكل وسكيت. هاي شنو محمودي؟ المرق كله فلفل. ما بيشي حبيبي، اكل وسكيت. الحمد لله، ذهب الظمأ وابتلت العروق. واخذك عزرائيل إن شاء الله. لا تضحكون على الأدب سزية. شو خلصتوا بالكذب؟ ما قلت عاشت ايدك. وعلى شنو عاشت ايدك؟ على التمن المالح لو على المرقة الحارة؟ لا، على التشريب اللي راح اغط راسك بيها يا ما تستاهل محروقة الص. لا تضحكون على الأدب سزية. خاب دروح.